السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله يا كرام. هنا في سؤال إن شاء الله، سؤال ثاني، إنه أسئلة اثنين هنا. آه السؤال الثاني تحتاني لم تحت. يقول السائل هدي العماد: السلام عليكم ست شيماء، يا ريت توصلين سؤالي لأبي محمد، كيف أبدأ أعرف الله حق؟ إني أستغفر بس معرفتي بالله قليلة. وسؤالي الثاني: كيف يصير عندي يقين؟ طبعا هذا السؤال الحمد لله رب العالمين جاوبنا عليه عدة مرات، وقد جاوبت عليه في قناة ثانية من خلال الأسئلة والأجوبة. إن شاء الله بدي أعلمه على أساس إني أنا ما أرجع عليه كمان مرة. الذي يعني هو معرفة الله كيف بدها تكون في استجابة الدعاء. رب أشهد أغبر لو أقسم على الله لا بره. نعم، أولياء الله، هو الله جل جلاله قال: من عاد لي وليا فقد آذنته بالحرب. هي هذا الولي اللي لسه بيتكلم عنه الله، شو عمل هذا الولي؟ كيف وصل إلى اليقين؟ ماذا فعل حتى وصل إلى اليقين حتى أصبح ولي من أولياء الله؟ الله جل جلاله يقول هذا الحديث القدسي: سنعقب عليه وكيف نصل إليه ونصبح مستجاب الدعاء. شوف، نقرأ انتبه إلى تفاصيل هذا الحديث القدسي وسترى المحطات، ونرجع نفصل قليل في هذه المحطات لأني فصلت فيه كثير، لكن في سؤال وجواب قناة مهمة جدا جدا. كيف أصبح على يقين إني يعني أعرف الله؟ كيف أعرف الله؟ معرفة الله هي استجابة الدعاء، وإني أنا واثق في دين الله، واثق في وعد الله، في استغفار، فيه مطر، فيه رزق، فيه كذا، الصلاة على رسول الله، من عمل صالحا من ذكر أو أنثى ومؤمن فلنحيينه حياة طيبة أنا لا أعيشها لماذا؟ كل هذه الأمور. طبعا إحنا يا أخوة الكرام إن أحدكم ليحرم الرزق بذنب يصيبه، وأكبر رزق هو معرفة الله. ذنوبنا بتحول بيننا وبين معرفة الله، بنخرب. فهذه الذنوب جعلت وكأنها جبال بطلنا نشوف فيش بصيرة، وهي تراكمت على هذا القلب فتن كقطع الليل. نعم، تعرض الفتن على القلوب عود كعود الحصير. فتن حب النساء، حب المسلسلات، حب الغناء، حب الحفلات، حب السيارات، المشاهير، إباحيات، فتن، سمي ما تشاء، الزنا، كلها فتن. تعرض هذه الفتن على القلوب كأنها عود. فأي قلب اشرب من هذه تنكت فيه نكتة سوداء، نكتة حتى تصبح هذه القلوب سوداء مربادة، يعني سوداء حالك من كثر الذنوب، فتصبح سوداء مربادة كالكوز. هذا كوب ولكنه أسود طبعا، مشقلب، مش هكذا. يعني هنا إذا صبيت عليه الماء بيتسع، لكن هنا إذا صبيت عليه الماء لا يتسع ولا شيء. كالكوز المشخية. هذا الكوز هو الكوب المشخية المشقلب، هكذا مقلوب. لا تقر معروف لا تنكر منكر. صارت هذه القلوب سوداء. تدعو من؟ مش عارف تدعو من. بتشوف المنكر لا تنكره، تشوف الحلال بطلت تعرف شو تعمل، لأنه هذه القلوب سوداء. نعم أخوتي، تصبح هذه القلوب سوداء مربادة لا تقر معروف لا تنكر منكر لكثرة هذه الذنوب وهذه الظلمات التي على القلوب. فهذه الظلمات إذا تراكمت هي كالغين على القلب، كالصدأ. والرسول صلى الله عليه وسلم قال: إن هذه القلوب لا تصدأ ألا وإن جلاءها الاستغفار. والرسول صلى الله عليه وسلم كان يستغفر لهذا الغين، مش الفتن، للغين، الغين الذي يخشى هذه القلوب التي تحول بين صفاء العبادة، يعني صفاء العبادة يكون خالصة لوجه الله. فالرسول صلى الله عليه وسلم كان يستغفر دائما لهذا الغين حتى يجليها الله. الآن إن أحدكم لا يحرم الرزق بذنب يصيبه. عشان أبني يقين بدي أعيش الحديث القدسي الذي قال عنه جل جلاله: كيف أصبح ولي؟ الولي والمستجاب الدعاء، الذي إذا سأل الله أعطاه، وإذا استعان به أعانه، وإذا استعاذ به أعاذه، وحفظه من شر الأعداء وشر الشرور، ووفقه للوقوف بين يديه. هكذا يقول المولى عز وجل:
من عاد لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب إلي عبدي أحب إلي مما افترضته عليه، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإن أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبتش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه. فهنا ما فيش عوائق، سأل الله بيعطي. فهمت؟ أصبح مستجاب الدعاء، يعرف الله، يعرف مواطن الإجابة، يعرف كل شيء، يعرف ما الذي يحول بين لماذا لا يعطي، يعرف مراد الله. مفهوم؟ إذا لزم الاستغفار بيعرف ماذا سيجد. هنا عشان نحقق هذا الأمر نحتاج إلى أمرين مهم جدا جدا في حياتنا، سورة البقرة. لكن قبل سورة البقرة بدنا الاستغفار، لأن الاستغفار حتى يهدم هذه الفتن، حتى يمهد للطريق بصفاء عبادة. الاستغفار حتى يمهد لي إلى صفاء العبادة، وخلص تزول هذه الذنوب والكثبان، جبال من الذنوب، حتى يعني الاستغفار يهدمها، لأنه هذه الجبال من الذنوب تحول بيني وبين معرفة الله، تحول بيني وبين استجابة الدعاء، تحول بيني وبين اليقين على الله. فلما بلزم الاستغفار، وبالاستغفار وعود الله جل جلاله سأحقق شرط من شروط، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل. كثرة الاستغفار هو نافلة، لكنه الاستغفار هو فرض علينا. يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب فاستغفروني أغفر لكم. لو لم تخطئوا لاستبدل الله قوما غيركم فيخطئون فيستغفرون، لكن لازم تستغفر. فعليك هنا فرض، حتى بعد الصلاة علينا فرض أن نستغفر، بعد الصلاة، بعد الحج، بعد كل ركن من أركان الإسلام علينا أن نستغفر. نعم، وهناك وعود. فلما أنا أبدأ أستغفر تبدأ هذه الوعود تأتي. بعد ما الله أنا أتوب من ذنوبي التي حرمتني الرزق، وحرمتني معرفة الله، وحرمتني اليقين بالله، وحرمتني الثقة في الله وفي دين الله، هذه الذنوب. نعم، لما أنا بترك الذنوب كلمة بدك تنتهي عنها، الهمس واللمز والكلام. احنا جماعة في الماضي كنا احنا نصلي ونصوم ونحج ونعمل أشياء كثيرة كلها خير خير خير، نصل إلى قرب، لكن كان في عنا إذا في غيبي أو لربما تجارتي مفكر أنا الشاطر بالتجارة، فاتني إني أنا مش شاطر بالتجارة، الرزق عند الله، وكل الذي بعمله هو فقط من باب الأسباب. لا، أنا التاجر وأنا الشاطر، إنما أوتيته على علم وأنا خير منه، وبضاعتي أفضل من بضاعته، أو روج بالإعلانات وبالدعايات إني أنا أفضل تاجر وأنا أفضل بضاعة، وكلياته هذا كلياته شرك. يعني أنا الرسول صلى الله عليه وسلم يقول لنا لا تبيع، لا يبيع أحدكم على بيع أخي، لا، أنا ببيع على بيع أخي ونص كمان، بدي اخذ الزباين من عند كل الناس تيجي لعندي فقط. فهمت شو احنا بنعمل؟ احنا مدمرين الدنيا ولا ندري. فانا عندما ابدا اسير الى الله بهذا الطريق الاستغفار، وبالاخص اذا واحد وضح لي شو فيه الاستغفار، خلينا نقول الله يجزيه خير ابو احمد اللي فتح عليه، الله ربنا فتح عليه وجاء لكم بما علمه الله جل جلاله. الحمد لله رب العالمين، هذا فضل الله علي. انفتح علي بعد معاناة طويلة جدا وتخبط جدا وتيه جدا وبهدلات كثيرة جدا، انه مش عمال تزبط، انت مش عمال تزبط، وكأني انا الفاشل. ما كنت اعرف ان ذنوبي اللي فشلتني في كل شيء، وجئت لكم بفضل الله، والفضل كل الله، ولا فضل لي بشيء، على طبق من ذهب أعطيتكم إياه. إنها الذنوب التي تحول بينكم وبين العز، الكرامة، الرزق، الولد، الزوج الصالح، الكلمة الطيبة، الحياة الطيبة، العيشة الطيبة، اللبس الطيب، الأكل الطيب. إنها ذنوب. وبلزوم الاستغفار أنت تعظم ربك، وبلزوم الاستغفار أنت تقول يا رب رزقي عندك، الولد عندك، المال عندك، العلم عندك، اعطيني إياته في هذا الاستغفار. مفهوم؟ فهنا أنا لما بلزم الاستغفار وأكثر يبدأ الله تتحلحل الأمور، تتغير النفسية، تتغير أموري، تتغير، يبدأ من
الآيات تتحقق من مطر، من رزق، تبدأ تتيسر. لكن عشان أفهم الموضوع أكثر في قادم الأيام، مش مباشرة، في كثير بيستعجلوا يأخذوا سورة البقرة، ما فيش عندهم آية يبلغوها فحبوا يأخذوا البقرة كمان، وكأنه الموضوع إني فقط أخذ الدين أو أخلص من الوسواس القهري أو أخلص. لازم تبلغ آية، فعندما تبلغ آية كل شيء سينتهي، بالأخص بالاستغفار، كل شيء سينتهي بالاستغفار. فلما أنا درج على الحديث وأقول لك شوف هذا الحديث: من عاد لي وليا فقد أذنت بالحرب وما تقرب إلي عبدي أحب إلي مما افترضت عليه. هنا أحب الأشياء إلى الله ما افترضها علينا، لكن إحنا بيروح تفكيرنا إلى الصلاة والصيام والحج والزكاة وخلصت والشهادتين. لكن شو مع الغيبة والنميمة التي حرمها الله عليك؟ أكل الخنزير على سبيل المثال، مال الربا، شهادة الزور، الغش، الحسد، الحقد، البغض، قطيعة الأرحام، كلها حرمها عليك، ممنوع تأتيها. يعني النواهي التي نهانا الله عنها والأوامر التي أمرنا الله بها هاي من الفرائض، مش فقط صلاة وصيام وحج وزكاة، هاي جزء من الفرائض، جزء يسير، نعم هي أولاها. لكن السحر والحقد وسمي ما تشاء، شهوة وإباحيات، كل هذا تنتهي عنه، هاي من الفرائض. طب كيف أنا بشر، أنا إنسان، كيف لي أن أسيطر على شهوتي؟ أنت بتسيطرش على شهوتك، ولكنك تستطيع أن تقرأ. فاقرأ سورة البقرة وكررها 4 مرات في اليوم لمدة 2 أو 1.5 شهر، ثم 3 مرات 2 أو 1.5 شهر، ثم 2 1.5 سنة تقريبا، ثم ستستقر على مرة، وستسلح كل السقطات وتفهم كل شيء، وتبقى على يقين في استجابة الدعاء وفي معاملتك مع الله، مع لزوم الاستغفار. لا نترك الاستغفار ولا نترك سورة البقرة إلى أن نلقى الله، وسيفتح الله عليك بقراءة القرآن وأذكار لكن أول شيء بلغ عن رسول الله آية، ولو آية، يعني تعيشها في حذافيرها كل الوقت مع لزوم الاستغفار، فهذا يأتي لك باليقين. الاستغفار يأتي لك باليقين. ليش؟ بالاستغفار سيغفر الله لك، ويرسل السماء عليك مدرارا، سترى المطر ينزل عليك بالإكثار. أنا بحكي 30,000 لا 30,000 مش من باب التحديد، لكن من باب الإكثار، بتحقق فيه لزوم الاستغفار. ويمددك بالمال والبنين والصحة، تبدأ تعود والأمور تعود وكل شيء يتغير معك، فبصير عندك أنت راحة نفسية، ثقة في الله، رزقك يسير، أمورك تسير، كل شيء ميسر عندك. نعم، مع سورة البقرة: وكأنها هي البصيرة التي تبصرك بكل شيء، وهي لباس من التقوى يلبسك الله. فإذا اتقيت الله بفضل الله بسورة البقرة وليس بشيء آخر أبدا أبدا، ولو حفظت كتاب الله، سورة البقرة من أفعال سورة البقرة أن يلبسك الله بها ثوب التقوى. واتقوا الله ويعلمكم الله، لما تتقي الله يعلمك الله. إنما يتقبل الله من المتقين، فإذا تقبل الله منا المتقين تقبل الله منك. فهنا أحب ما وأحب ما تقرب إلي عبدي فيما افترضت عليه. تستطيع أن تؤدي الفرائض. كل الأمة تسقط بالفرائض ولكنها تأتي بالنوافل. منا من يقرأ القرآن، منا من يصوم 2 وخميس، منا من يتصدق، منا ولا يزال عبدي يتقرب بالنوافل. هاي صحيح يأتي بها الناس أغلبهم ويظنوا أنهم أدوا الفرائض، ألا وهي الصلاة والصيام والحج والزكاة، وهذا غلط. أن تنتهي عن نواهي الله وتأتمر بكل أوامر الله، هذه هي الفرائض، لا تستطيعها بدون سورة البقرة. لما أنا بتخاصم أنا وفلان، في بقلبي شيء أفكر فيه كل الوقت، كيف بدي أخلص منه هذا؟ مش بديش أسامحه. بسورة البقرة بتلينك، بتهونك، بتصير لين، وأنا مالي روح، الله يسامحك، شو بدي منك أنت؟ أنا خليني مع الله. فهمت؟ هذا الحسد والحقد كله بيطير الرياء، الأنا، النفاق، كله بيطير من قلبك بسورة البقرة. وكأنه بقلط بعض تقليط، يعني الاستغفار بقلطك لسورة البقرة، وإذا بالعكس بصير إنه كمان سورة البقرة بتقلطك للاستغفار معا، ستجد السورة الكاملة اللي فيها الثقة الكاملة. لما تقرأ لي حديث لرسول الله بتعرف تطبقه، فيه وعد. أي حديث
اجعل كل صلاتي لك يا رسول الله. قال اذا تكفى همك يغفر ذنبك. بتعرف تطبقها، بتعرف تطبق كيف تقرا سوره البقره، بتعرف كيف يعني بحديث اقرا البقره فان اخذها بركه وتركها حسره لا تستطيع البطل. بتعرف تطبق لزوم الاستغفار، بتعرف تطبق يعني خارطه الطريق، مع خارطه الطريق لكل حديث تعيشه تطبقه تخرجه للناس فيه ثمار كما قال رسول الله. هذه هي الثقه العمياء، وتنتقل من علم اليقين أن كتاب الله وقول رسول الله حق إلى أن تراه بأم عينيك ملموس تدل الناس عليه فيجدوه. وهكذا تكون من خير أمة أخرجت للناس، تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر بحقيقة. إذا طبقوا ما قلت وجدوا، فكنت أنت من القليل الذين قال عنهم الله وقليلا من عبادي الشكور، الذين يحببون الناس في الله، والذين لا ينسبون فضل الله عليهم لغير الله بل ينسبوه لله، ويوحدون الله ولا يشركون به، وذاكرين لله بالليل والنهار ومخلصين له الدين. الله يحييك وبارك فيكم. هذه هي الثقة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.